ዓለም ሰገድ ንጓል ኣሉላ ወይ ከዓ ሳምሪ ብሕጊ ክትተሓዝ ኣለዋ ኣብ ርያድ ዘለኹም ተኸታቲልኩም ንዛ ጓል እዚኣ ክትእሰር ኣለዋ ብሕጊ ክትተሓዝ ኣለዋ ንምንታይ ዓዲ ትፀርፍ ኢሉ ማለት እዩ ግን ብጣዕሚ እዩ ዘሕዝን በእውነት ከምዚ ኢሎም ብምዝራቦም ዓለም ሰገድና እዙ ሓፍቶም TDF ማለት እዩ ብጣዕሚ እዮም ዝገርሙ ብጣዕሚ ኣነ ኣብ ጎኒ ጓል ኣሉላ እየ ዘለኹ ማለት እዩ ብጣዕሚ እዮም ሕማቅ ገይሮም ሰላም ከመይ ኣለኹም ናይ ዘይድ ሓበሻዊት ተኸታተልቲ ኣነ ሰላም ኣለኹ እግዚአብሔር ይመስገን ሰላም ክትኮን ለይለ በዓልቲ ሙሉእ ተስፋየ እምበኣር ከሲ ኣነ ኣብ ኖምቕነኒኦ ብቲክቶክ ብዛዕባ ናይ ጓል ኣሉላ እዩ ማለት እዩ መሕለፊት የብላይ ብጣዕሚ ኢና ንሕዝን ትግራወይቲ ብምዃነይሲ ብሓደ ዘለውሲ በቃ ተስፋ ይቑርፅኻ ተስፋ ዘይብሎም ስለምንታይ እዩ ጓል ኣሉላ ወላ ዓዲ ትጻረፍ ወላ ትጻረፍ ሽግር የብሊ ተጻሪፋ ላው ትኸደ የብላይ ላው ትግራይ እያ ላፍቲ ዓዳ ላው እያ ትምለስ ንበይ ላው ካልእ ትኸደ የብላይ ግን ለምንታይ ከምዚ ኢል ክትጻረፊ ስለምንታይ ከምዚ ካብኡ ከዓ የቅርታ ሓቲታ ለሓለትሲ ተጋሩ ጨካናት ክንድዚ ጭካነ ዶማ ካም በዓልቶም ትግራወይቲ ኣታ እኛና ሕስድና ስሳድና እኮ ስሳድና እኛና ሕስድና ማለት እዩ ተጋሩ ቃናኣት ከመይ ኢልኻ ሓልፈልና በእውነት ኣነሲ ክንድል በለት ትበልሲ ሪፖርት ጎርዎ ኣካውንታ ይበሃል ድዩ ከምዚ ይግበር ድዩ ተጻረፈት ዓድን ባሕላ ይጸርፍዋ ጸሪፋትና ኢሎም ከዓ ይጸርፍዋ ዓድንዋ ተድልያ ለዓዶም ከም ትጸረፈትሎም ይጸርፍዋ ሪፖርት ጎርጎ ኸታ እዩ ልኽንደይ ተጋደልቲ ናሓገዘትሉ ነበረት ቲክቶክሲ ሪፖርት ግበርዎ ኢሎም ክዕጽይዎ እሞ ትግራወት ለሓፍቶም ኣተኻመይ በልና ጨካናት ኢና ዊ በስመ አብ ኣነ ሱቕ ኢለ በቃ ጽም ኢለ ሰማዕኹ ቪድዮ ምናምንሲ ኣይሰራሕኹይ ኣብ ከምዚስ ከውፅሕዎስ የመሰለኒ ማለት እዩ ኣብ ኣካውንት ዓፀይዎ ሪፖርት ገብርዎ ቲክቶክ ኣብ ከምዚ ክበፅሕስ የመሰለኒ ብናይ ሚድያ ለለ እዩ እምበር ኖም ትጻረፍ ናጋ ትዕርቕ እዩ የቅርታ ሓይላ እያ ዛቆልዓ ተተጻረፈ ተጥፊየስ የቅርታ ኢላ እያ ኣነስ በእውነት ከመይ ድየ ንዕቕ ቀብለዮ ዓለም ሰገድሲ ከመይ እየ ንዕቐዮ ለሓፍቲ ከምዚ ኢሉ ብቲክቶክ ልተዛረበቶ ለሓንትሲ እምበዚኣስ ከመይ ኢላ ትግራወይቲ ስለ ዓድላ ተጻረፈት ላ ከይትኸድያ መጀመርያ እዚኣ እዛ ባሕርተኛ ኮይና ቆልዓ እዚኣ ብባሕሪ ብዙ ጊዜ እያ መፅያ ለዓዳ ትጻረፈም እያ ተጻሪፋ ላተጻረፈት ከዓ ማለት እዩ ለትግራዋይ ኣነ ኣብ ቲክቶክ ሕልፍ ክብል ይረኽባ እየ ብትግራውነታ ልመጸላ ኣይትፈቲ ወላ ትጽረፎም ወላ ዓዲ ትጻረፍ ወላ ልኾነ ተተጻረፈትሲ ኣብ ልኾነ ላይ ብኣትያ ምሶም ኤርትራዎት ምዞም ዓዲ ሰለስተ ምሓሩ ብትግራይ ለልዓለላ ይትፈቲ ብጣዕሚ ዓዳ ትፈቲ ቆልዓ ርእያ እያ ብእውነት ይከታተላ እየ ቲክቶክ ማለት እዩ እና እዚኣ ከምዚ ዓይላ ተዛሪባ ኢሎምሲ ሪፖርት ገይሮም ከዕጽዩዋ ቲክቶክ እሞ ከዓ ተተጋገስ ይቅርታ ኢላ እያ ኣታ ከመይ ኢልና ሓሳዳት ኢና ዓለም ሰገድ ከመይ እየ ንዕቐዮ በእውነት ከምዚ ኢሉ ክዛረብ ከሎ ልዛ ጓል ተንስተይቲ ለሓፍቶም ደሞ ለትግራወይቲ እዛ ሓፍቶም TDF ከዓ እዚስ ተጋዳላይ ተውሂሉሲ ተጋዳላይ ንዓዲ መድሓን ተውሂሉሲ ልጓል ተንስተይቲ ክጻረፍ وحافتم كويا لو قريها طريفات لنا أيا لمسي
ريبورت جورجوالس على فيسبوك حلف قول لا تتعرف على أيش تصرفك خاف قلعي وأناس كام ينعق قبل يبونت دون قرار أصلي يقولوا زي استجاد على دي خبحال كام يجي تتجاد لي قدنا زو ناي تجادل تلتخدنا خمسة لبلديو إذا على هذه أصل حفتهم كم تجارم ريبورت جوروا وي بس ما وأتارس كاولي تشكا يتهزنا تشكا بونت تشكا يتهزنا عالم سجر كمان يغير حفتهم لبها الخاسي بك كم تطرقيتو كم تفوت أصلي خوانا حاسس دون قرا وي بس ما أنا حنطق على خاسي أبا تبهال أبا إياه تبهال على فيسبوك رأيه انتهي لا مسيلك قالت أيما بوقرا المسأني عفوتن بعالت إيجامائية كتحزلك يا خيلية قال لا طب كبرا خيلية بريال زيازلة نالتك على السمعية اتهزق كي عرق حوي لملسلك وي بسمع يسي حدني اشتر خمسي ايلا لو قرطة عارفاته في ناس وعادت حيوزي ولا تتصرف لان بيت الحق تنورت ولا لو على اللي يصرفوا قاسي ليه من تهربوا تقوروا أتا هم بعلتم تقراوي تكويا أتا نحجزتكو يعني رامو أتا خامي لي حرفنا عامل لنا دنا قرينا نحنا سساتنا أتا سساتنا أنا حسادات وري رقم دي إرترا يا محري سساتنا بعلتنا حسادات لي حرف لنا حسادات واي بس معهم بتعميهم تحزنوا عالم سيكدنا هافتم TDF بتعميهم تحزنوا دنا غور لي تحاسوا بونت نحفتكم خمزي غيركم سي نحفتكم كمزي كتقولوا خمزي بتاخوينكم خمزي لا تتعرفي عيالكم لمتى كمزي لك تتعرفي زيتو الواسي ريبورت تقولوا كمزي قولوا واس لمتى أنا مكة أقولني قال على العية مخنياتو ولد أتتعرف بي عد حليفايتي بي إن حواتنا تشكاتاتيهم تشكاتات تشكا بقى ريبورت قولوا خطولو التقادل تكون حجزتني رايا كمزي جيجنا ما زي عيا وزي يجيب بعيني ربونت كمزي سكت قورس يا ناركمي بوشت ويك عدولكم دمتي خمسة تقولي يا كرتا لك حتى يا خاوي يا كرتا انت اخم باتدريو حسادات خامي لغا حلفلنا بونت حسادات نا خمزيسي كنكبرس يبلنا زي حفتنا ايا نعم نسدايبنا واي مريم تعمهم تحزنوا أنا حزون خامزي غيرهم نسا أنا بتكتك ريايا نابي خيات خامزي لخطمنا اللي خامزي لزي يكرتالو لكو والتقاق خواسي خامزي كتقور نسي أي بولخيني ربسور أي مسألي إنا لمنتهي يقرطا حاتي تنهليت وحافتم TDF كين لمنتهي تاي عينت أتحاسسبا أنا سكازو بونت خلي جيجنا حونا خلي غير إلوس دنيرا إنا لذا حافتنا حانتزي آجي كامزي لا تزاري بايلو ممكن أو كامزي كوزو حواس بسرو أي متسألي نيرو حرقو قد أخوني زينا ميديا تحت أخوني تزاريهم كحرقو قيوم هزي أمولي يبقى ميدياس كل جزء تعرف إنه متعرف ناقات عرقي خان بيت هم أيو لما لا سمعنا إذن أتخيرنا نا سمعنا أو كم زيكتنا وحقاقيني مثلا نيرو ريبوت غيركم قطع سيقاسي مخعن
ناوعلتكم حافتكم لمنتاي جن أستوعب بلهم زي تحاسو حانت الوقرة زي أصاريفات لنا أيالهم سي عدادة تنبين دي تسألفوا الله الساقو ولا تتصارف أي تتصارف لخلو كوي أتتصارف ولا عدالكو تمدك عدالكو صرفاتهم يا تتصارف يا لا تصارفت كن عدا أحليفة أي تهوي قال قالوا لا عدا أحليفة أي تهوي تحميهم تحزنوا عالم سجلسي أو توك توك سي ناس زاربة سميعية سي وا أتتخوينهم كامزيتات سي يولي لس بقى لبا عليسي نعق قبليا كتقراويت مخانيس نعق قبليا لحفتم كامز قيرا مسحلفهم كهوا هم بعلتم تقراويتي تخونتو توك توك س لحواتال تقادلتي الحقزت اللي نيرة كاوخا عالصراحة كوي تصرحي أبي جازا خوينا وتوك توك جام على لحواتك الحقزت نيرة أولاي بخوينا لحواتا كتحجزي لا رخوا نيرة كمسي كتقوروا واجن بتعميهم تحزنوا كتتصارفوا ملك علي ولا وزي ولا كل زقاوي هر اللي عدله كل لنا على ملك علو تايكوز أيو قوال على لا عين سنني وأيدني وعينني و كم هجرات خدلا تايكوز أيوبا أرانا يسوي نجر أتال حفتكم 5 غيركم كتتصارفوا أتاتم عد سلستيتم إيرتراي عدد سيسك تقورنا لحواتم داخل 5 لا قورو لعلو ريبورت لا قورو وان داخل لعلو لحواتم لسساتم كويساني حسادات داخل وأرى اللي بقورو بونت أنا تدي أف عملاي كام زيلو وطيو زو هفتم مالتي كام زيلو وطيو نقول ألا لخص عرف أخوري أخر لخصي وكام أيو بسرو ورادو عالم سجل له كتتحاد اللواء كتأثر اللواء أو ريار زلهم كام زيلو تقراو النت وأرقى العادي أبسرو لتقراو حليفة أي تهوي عد حليفة أي تهوي زي أتعرفها لكم ممكن كام زي كتقورو لمنتاي هذا اللي فتح له قال لا جيقنا حافتنا جيقنا تنكر حافتنا